شاء الله. أنا ما وين يقلوا لي تون شلون ما وين. آه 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 يا زين، أنا يقلوا لي تون شلون ما وين، وأنا ما أدري بهن وين. أنا ما وين تبعت الضعن، لأن الضعن ما وين حدا حدايهم وقطعوا بي يا ابو. يا حدا حدايهم وقطعوا يا وبي. شوف زينب شو تقول، تقول هاي ملك الموت. ابويا فدوه فدوة اروح لك خادم. انا ما وين يقلوا لي تون شلون. عمي يا رايحه غير زينب، يا الفارقة الدنيا اليوم غير زينب. أنا يقلوا لي تون شلون ما وين، أنا وأنا ما أدري بهن وين. ما وين تبعت الضعن، لأن الضعن ما وين حدا حدايهم وقطعوا بي علي أبو. يا ملك الموت عني شعطلاك شعطلاك. شوف زينب شو تقول، تقول هاي ملك الموت عني شعطلاك، وانت تدري الموت لجروح دوا دوا دوا. والله مستحيا من ابو فاضل شقول، غير تاخذ روحي ويروح سوا. والله مستحيا من ابو فاضل شقول، غير تاخذ روحي ويروحه سوا. أنا قلت له وياك أموت وما وفيت ما وفيت. أنا قلت له وياك أموت وما وفيت، شلون هو يموت وأنا اشتم هو. آي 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 يا زين. يا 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 شلون هو يموت وانا اشتاق. يا هواي اجركم الله. اليوم وفاة زينب، واليوم اخر يوم إن في جوار زينب. إن شاء الله ما نودع زينب، نقول العودة إلى زينب إن شاء الله. آمين يا رب العالمين. وهذه دعوة لكل من لم يوفق لزيارة زينب باسم خدام الحسين وباسم سماحة الشيخ وباسم خادم الحسين، نقول لهم زينب في أمان. تعالوا زوروا زينب، تعالوا زوروا زينب يا أهل العراق يا أهل العالم، تعالوا زوروا زينب. كل العالم خل تجي تزور زينب، خل تجي تشوف زينب. صيح لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب. اللهم عجل.